نهر بردى، نهر بردى اللي تغنى فيه كل شاعر، نهر بردى اللي تسمى نهر الفردوس، نهر بردى اللي صار هلأ لونه أحمر من دم السوريين. في كتير ناس هلأ راح تأيدني، وفي كتير ناس راح يلوموني إذا قلت نظام سوريا مجرم. أنا عم خاطب الناس اللي راح تلومني، أنا عم خاطب الناس اللي مصدقين حكي النظام إنه بسبب الأمطار الغزيرة والتراب صار النهر أحمر. لك انتو ريالتكم شيطة؟ لا لا، أكيد انتو مجانين وجحيش كمان، مع كامل الاحترام، مع كامل الاحترام للعقول اللي مصدقة هالحكي بس من ضعف الحيلة. بس في عالم مصدقة هالحكي، في عالم مصدقته ومقتنعة. ليش؟ لأنه جحيش، جحيش. ايه، لأنه اليوم اللي بيصدق حكي ما ممكن عقل بشري يستوعبه أو يصدقه، فبيكون جحش، بيكون جحش وعيونه مغمضة، عيونه مغمضة. لك كم سنة، كم سنة بتمطر بالشام بأمطار غزيرة؟ قل لي كم سنة؟ امتى صار النهر أحمر؟ امتى صار النهر أحمر؟ يا غضب الله، يا غضب الله، شقد في سوريين قتلوهم بقلب هذا النهر لحتى صار النهر أحمر. شقد في ناس أهلهم ناطرينهم يطلعوا من السجن، وما طلعوا وما شافوهم وتلوث النهر بدمهم. وعيون مين؟ عيون الأخوة السوريين كلها اللي قاعدين تحته، عيون العالم اللي حط ايده بايد هيك نظام مجرم. انا ما عم احكي دفاعا عن الثورة، اساسا ما ضل في ثورة، الثورة كلها ماتت، ما ضل في غير ثورة شعب. انا عم احكي هالحكي للناس اللي عيونها مغمضة لهلا، الشايفين الواقع قدامهم وساكتين. واقع مبين للعيون للعالم كلها. نهر صار احمر، خدها مني، بعمره الدم ما صار مي، وبعمره المي ما صار الدم بسبب تراب، لا صار الدم بسبب ارواح ماتت في قلبها. روحوا يا روحوا، روحوا والله العظيم، روحوا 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 نطفوا نهر بردى من دم اولاد بلدكم يا عيب الشوم بس.